خوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان شويه؟ نتمنى تكونوا على خير. غنقول لكم صباح الخير. دابا راني الصباح، كما كتشوفوا البيت ديالي مازال مرون، ها نتوما. وكما شفتوا راني بدلت الناموسيه، ما شاركتش معكم، بدلت الناموسيه ديالي، رديتها لهاد الشيء عاوتاني. المهم شوية كل مرة وشنو نغيرو. المهم ها نتوما معايا، دابا غنمشي نشارك معكم شوية شوية من الحاجة. شكون بصراحة كنتوحشكم بزاف، ما شنعت. شوفوا الناموسيه كي دايرة مرونة، اش كيقولوا لهم هذاك الصلايه والتقاشر والروينه. المهم الروينه الروينه البنات. المهم ها نتوما معايا، بقاو مع الفيديو. خلاص خوتي خواتاتي، كما شفتوا الفيديو اللي غنشارك معكم اليوم هو ديال كيفاش غنديروا الجليج من بعد يعني ما وريتكم الفيديو ديال البرودة ديال الحيط، كما عالجت البرودة اللي عندي في الصالون، وريتكم الفيديو من الاول حتى الاخر. شو البنات، عندي البرودة في هذا بوسطار، وقلت شنو بلا ما نعالجها، يعني نحاول نبدل شوية وندير شوية الجليج. بصراحة الجليج يجي زوين، ما بقاش الصباغه صباغه، بنادم يغير شوية. كما كتشوفوا غنحيد هاد الصور بجوج بيهم، انا اللي درتهم، بغيت صراحة نحيدهم دابا ما بقاوش عاجبيني البنات. كما كتشوفوا عندي هاد البلاصة حتى هي فيها البرودة، حتى هي غندير فيها الجليج. هاد ال couloir حتى هو غندير فيها الجليج. بوسطار نفس المشكل غندير فيه الجليج. خلاص البنات، انا كنت درت واحد الخطا. شنو هو؟ هو كنت صبغت الدار ديالي كاملة، والحمام ما كنتش يعني ما صيبتوش، يعني كان عليا نصيب الحمام هو الاول، يعني تا صبغت وخرج لي ال fuite في الدار، وعاد مشيت جلجت الحمام وصلحت يعني ال fuite اللي عندي. هذاك الشيء علاش بقات عندي البرودة بين يعني في الحيوطه. خلاص خوتي خواتاتي، كما كتشوفوا بعد ما جا جليجي قشرنا هاد السيمه واش كتقولوا لها توصل الياجور. شرينا الجليج، شريت جليج البنات كما كتشوفوا، شريت جليج. بصراحة سمحوا لي حيت ما شاركش معكم ملي مشيت نشري الجليج، يعني انسان عرفتي فاش كتمشي تشري شي حاجة راه دماغك تيتبلوكا، يعني كتبقايش عاقلة واش تصوري ولا ما تصوريش. المهم سمحوا لي البنات. المهم انا شاركت معكم هادشي اللي شريت كما كتشوفوا. خلاص خوتي خواتاتي، بعد ما قشر هذاك ودرنا جليج، ها هو الجليج اللي لصق البنات. بصراحة هاد السيد اللي تيجلج عنده ال finition زوين بزاف، الله يعطيه الصحة ويخلي له وليداتو. كما كتشوفوا البنات، هذه هي البلاصة اللي شاركت معكم الفيديو اللي قبل ديال البرودة، صلحتها اي في الصالون. هذا ما يمكنش الصالون ندير فيه جليج، صلحت هاد قشرته، وراه وريتكم الفيديو اللي من قبل ما هذا، يمكن لكم تتفرجوا فيه. من بعد ما درت كرونه تما داك القنت صلحتها بالكرونه، حيت كانت مازال الصباغه ديال خايل الكرونه هذه، درت لها الزيت البنات، درت سكوتش ومن بعد عاد صبغت ودرتي الزيت. نتمنى تعجبكم. بعد نسيق هادشي، ها نتوما البنات بعد ما سيقت، ما كنحاول نزرب الفيديو باش ما نطولش عليكم. ها نتوما البنات راني هازه السدادر وهازه كل شيء. خلاص خوتي خواتاتي، ها نتوما بعد ما جلجت هاد ال couloir، نتمنى يعجبكم وتقولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاكم هاد الجليج اللي اختاريت، واش عجبكم ولا لا. نتوما تكتبوها لي في التعاليق كما يعني كي جاكم، واش زوين ولا خايب، الذوق ديالي واش زوين ولا خايب البنات. ها نتوما الجليج بعد ما درتو في ال couloir، وتا داك الطفايات ديال الضو شريتهم في ال marron ما خليتهمش في الابيض. هاد بوسطار. وخلاص البنات راني عندي هاد الفراش، هاد طلامط، نبعدو البنات ونغير بشوية بشوية البنات، راه غاديين مع الوقت وصافي، كل مرة تنديرو حاجة. من بعد نبدل هاد الفراش ونفرش وندير طليمطات زوينين اللي مفتوحين يجيو مع الجليج. هذاك السور دايرة فيها ديال الصبابط، انا اللي صيبته يعني مشحال هادي. درت فيها داك الديكور عادي، يعني من بعد نشري شي حاجة اللي غنديرها تماك. كما كتشوفوا ها هي هادي ديال التلفازه، الجليج اللي درتها اللي درت له، واش زوين ولا خايب البنات. بصراحة انا عجبني. وحتى التلفازه جات تما زعما زوينه. ومن بعد ما شريت هاد ديال الخشبة اللي دايرة فيها داك ال numérique وداك التخربيق. هاد ال tapis كانت عندي في بيت النعاس البنات، درتها هنايا. بعد نشريها شي tapis اللي غتجي assortie مع الجليج هذاك. وش نقول لكم، بشوية بشوية انا بنادم كل مرة تيطير حاجة. هاد درت فيها numérique، درت فيها داك ديال الكاميرا ديال اش كيقولوا DVD ولا شنو. خلاص هذاك ديال اللي شاريه ديال DVD وهذا جاية assortie مع الباب ومع السيد اللي صيبها، كنقول له شكرا بزاف بصراحة، الله يعطيه الصحة. هذه ديال الكاميرا، اسمحوا لي البنات، هذه ديال الطفايه ديال الضو هي درتها في ال marron، كانوا عندي في الابيض. كما كتشوفوا هذيك ديال الصبابط، كتكون خلاص سكة البنات، دايرة سكة دايرة فيها الصبابط. انا اللي بنيتها كانت الرخامه من الفوق وكانت الرخامه من الجنب البنات، تهرسات لي. ومن بعد قال لي جليلي ضربي جليج تماك، يعني بلا ما ديري الرخامه، ولكن بعد ندير لها الرخامه تجي احسن، ماشي دابا، بعد ندير لها الرخامه هنايا. ونتمنى البنات تعجبكم هاد الجليج اللي اختاريت، يكون الذوق ديالي زوين. كما كتشوفوا حتى الجليجه مع هذا اش كيقولوا له، كتمشي للهضره البنات، الله ينعل الشيطان، مع هذاك القبص جا assorti. عندي داك سميتو دريه ولا اش كتقول لها، عندي عادية البنات. كما كنقول لكم راني قاديه حاجة حتى الصالون ما نفرشو نشاركو مع خوتي. الصالون عندي يعني تا هو قديم، يعني ماشي جديد دابا، ولا صايبتو ونصايبو هو بوسطار ان شاء الله. دابا نصايب الصالون عاد نصايب ديال بوسطار. هذه اللي حيت السور، هذاك الرخامات يعني دارهم في الارض كما كتشوفوا كي جاو. بصراحة حتى ملي حيدنا هاد السور حتى الصالون كبر شوية، ما بقاش هذاك الضيق. هانتوما الباب دايرة لها ديك الجلدة باش ما كيدخلناش الماء. وتا الباب البنات دار لي واحد الرخامه تهزت حتى المينا السيقات ما يدخلناش الماء، حيت كان كيدخلنا الماء البنات. واش نقول لكم البنات، المهم انا شاركت معكم كلشي. هذاك الطابلو اللي فوق الباب حتى هو كنحطو في الجنب، طابلو عادي البنات، ماشي شي حاجة اللي غالية، المهم عادي البنات. كنحاولوا نزينوا الدار ديالنا او المنزل ديالنا البنات. الصباغه هذه صبغتها ما نقولكمش فوقاش، يعني شحال هذه صبغتها، صباغه ديال الخيال البنات كما كتشوفوا. دار لي داك الديكور في الجناب، حتى صبغ لي شحال هذه، الله يعطيه الصحة. خلاص هذاك ديال التريات عادية البنات، شريه خفيفة عادية. من بعد نشري شي حاجة زوينة. بوسطار من قبل البنات كنت ماشي دايرة خيال، دايرة غير الصالون اللي فيه خيال، هذاك الصباغه ديال الخيال. ما بوسطار كنت دايرة الصباغه ديال الزيت البنات. نتمنى البنات يعجبكم هذا الشيء اللي تنشارك معكم. خلاص الكوزينة راه كنت فايته صيبتها، درت لها البلاكارات دايرة ديال تركيا البنات، بلاكارات ديال تركيا. شوف الجناب هذاك اش كيقولوا لهم، ها يا البنات كلشي كيمشي، الهضرة تتمشي البنات. هانتوما خوتي خواتاتي كتشوفوا، المهم نقويش عليكم الهضرة مع الصيام البنات. هاد النهار يعني جاني قاصح، مع صليت يعني التراويح وهذا ما نعش ومشيت للخدمة، يعني دازت عليا عرفتي، وجاني الجوع البنات. هاد النهار جاني قاصح. شفتو الكاميرا درتها يعني مور الباب، من احسن ما يعني احسن من الاول. كانت عندي بوسطار هنايا، كانت الفوق البنات، فداك القنت الفوق كانت، راه تشوفوا الفيديو الاول تلقاو الكاميرا كانت الفوق، ولكن دابا درتها يعني دار لي الخيوطه في وسط الحيط، يعني درجات مفيكسيه احسن من الاول. ما بقاوش داك الخيوط كانوا فوق هاد الصور، ديك ديال DVD كان عندي فوق الصور والخيوطه. واحد السيد كان صايب لي كاميرا، يعني اش نقول لك، ما دار لي داكشي عشوائي وصافي، يعني لصق داكشي غطاه والخيوطه بزاف. وكان هاد الدري اللي جبت الله يسهل عليه، صايب لي هاد ديال ال numérique، صايب لي الكاميرا، الله يعطيه الصحة. يعني بصراحة خدمته متقونه، تعجبني الانسان اللي يكون خدمته متقونه. خلاص خوتي خواتاتي، هذه اللي درت فيها ال numérique وال DVD وبلي جات بصراحة assortie، الله يعطي السيد اللي صايبها يعطيه الصحة، شكرا بزاف. خلاص هذيك ديال طفايه الضو هي في ال marron درتهم، بصراحة جاو زوينين بزاف. خلاص هذه ديال الصبابط راني هضرت لكم عليها، حتى هي مسكه. وش غنقول لكم خوتي خواتاتي، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي شاركت معكم اليوم، ويكون خفيف وظريف على قلوبكم. اي حاجة نديرها تنبغي نشاركها مع خوتي. وتنقول لكم اللي كتكون اول مرة دخلت القناة وعجبتها المحتوى ديالي، نتمنى تضيف لي اشتراك وتفعل الجرس ودير شي لايك. وبسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.